السلام عليكم l'équipe، مرحبا بكم في la vidéo تاع اليوم اللي نديروها كل جمعه، اللي سميناها 5 دقائق بلا montage. Donc ال concept هذايا باين، نحط لكم story في انستغرام، فيسبوك ولا même post في يوتيوب، نقول لكم posez لي une question، وانتم parmi كاع les questions اللي تبوزيهم لي انتم نخير وحده ونريبوندي عليها بتعمق، سما نسيي نمد لكم maximum d'informations اللي عندي بلا ما ندير لها مونتاج، بلا ما نبدل ما والو. Même la vidéo هذه ما نكونش مبريباري لها، سما نريبوندي لكم بطريقة عفوية كما يقولوا. و la question تاع هاد السمانه، الاخ واش قال لي؟ قال لي وشنو هو ال crop، وكيقول لك في 1.6 كيفاش يتقاس. بسم الله، نديرو كرونومتر تاعنا ونتكلوا على ربي. وشنو هو ال crop؟ Donc ال crop كلمة انجليزيه، ب français نقولها recadrage، معناتها تقطيع، حنقطعوا حاجه. Donc باش نقطعوا حاجة لازم نفهموا واش حنقطعوا، عليه من نحكيو. هنا نحكيو على ال capteur تاع الكاميرا تاعنا. حنا في الكاميرا عندنا capteur، وال capteur الاصلي اللي كاين في الكاميرا، سما اللي ناخذوا به نقولوا المقاسات، اللي هو ال capteur full frame، français نعيطوا له le plein format. هذا ال capteur كيفاش جا؟ طول فيه 36 على 24، سما الحجم تاعو 36 على 24 ملم. منين جابوهم هذوما 36 على 24؟ بكري في la photographie argentique كانت عندهم la pellicule، و la pellicule اللي كان شائعة بزاف ويخدموا la plupart بها هي pellicule اللي الحجم تاعها 36 على 24، نعيطوا لها ثاني négatif ونعيطوا لها الفيلم باش نقرب المعنى برك. كي رحنا من l'argentique لل numérique، الشركات هذيك المصنعة باش ما تلفهاش les photographes اللي كانوا هذاك الوقت وتخليهم دائما يحسوا نفس الاحساس اللي كانوا في l'argentique، خدمت لهم capteur numérique الحجم تاعو 36 على 24 وسماتو le capteur full frame اللي نعيطوا له ثاني plein format. Donc ال capteur full frame هذاك تنخدم، بدا يتباع والناس كاع كانت تشريه، بصح ال prix تاع les appareils photo اللي كان فيهم capteur full frame كان غالي بزاف، سما غير les professionnels اللي كانوا يقدروا على هذوك les appareils photo. و les constructeurs، سما المصنعين هذوك، ماذا بهم يبيعوا لكاع الناس، même المبتدئين، même الناس اللي حابين يدخلوا في ال domaine تاع la photographie وما عندهمش budget بزاف كبير. سما واش داروا؟ خدموا لهم حجم اخر تاع les capteurs سموه APS-C. واش معناتها APS-C؟ Appareil photo sensor crop، بالفرنسي معناتها capteur d'appareil photo recadré، capteur d'appareil photo مقطع منه morceau صغير وحطوا لك في appareil photo جديده. وهذا ال capteur APS-C الحجم تاعو هو 23.6 في 15.6. لو كان تحكم انت ال numéro الاولاني هذاك اللي هضرنا عليه اللي هو 36 تقسمه على 23.6 حيمد لك 1.5 ونيميروات بعد الفاصله، ولو كان تحكم 24 وتقسمه على 15.6 نفس الشيء يمد لك نفس الرقم. هنا هذا هو le facteur crop اللي هو 1.5 في هذه الحالة بالتقريب. Donc هنايا قدرنا نعرفوا la différence بين ال full frame وال APS-C وشنو هو ال facteur crop تاعهم. La question اللي بوزاها لي، قال لي واش الفايدة تاع هذاك ال facteur crop، واش نديرو به؟ هو كتب لي 1.6. علاش كتب لنا 1.6؟ خاطش ال 1.5 اللي حكيت عليها هنايا تنطبق على les appareils photo سوني، نيكون وبعض الماركات وحد اخرين، بصح في الكانون نقسموا على 1.6. هنا تفهم باللي capteur APS-C تاع كانون صغير شوية مقارنة بال capteur APS-C تاع سوني ولا تاع نيكون. Donc هاد ال numéro واش حنديرو به حنايا؟ هاد ال numéro يخلينا نعرفوا التغير تاع الطول تاع l'objectif. انا عماه خاطش l'objectif كي يكون عندك par exemple انت objectif نقولوا 100 ملم، كي ديرو في ال full frame حيمد لك 100 ملم باينه، بصح لو كان نديرو في ال APS-C ما يمدلكش 100 ملم، خاطش ال capteur راهو صغير، automatiquement زاوية النظر تتبدل، حيمد لك 160 ملم في بلاصة 100 ملم. كيفاش جبنا هذيك 160؟ حكمنا 100 ملم تاع l'objectif نضربوها في 1.6 اذا كان كانون، ولا 1.5 اذا كنا في السوني، تمد لك 150 ملم ولا 160 ملم. تسمى نعرفوا الطول تاع l'objectif كيفاش يتغير. وهاد لا تنطبق هاد العفسة ثاني على l'ouverture تاع l'objectif. نقولوا انت عندك objectif يفتح لك ouverture 1.2 في ال full frame، في l'APS-C ما راهوش 1.2، في l'APS-C حيمد لك ouverture 1.8 ولا زوج بالتقريب. واذا رحنا لحجم واحد اخر تاع les capteurs، par exemple capteur 4 tiers اللي هو capteur صغير على l'APS-C، le facteur crop تاعو هو 2، معناتها اذا استعملنا objectif 100 ملم كي حنديروه في appareil photo 4 tiers حيمد لنا objectif 200 ملم، وكي حنديروه في l'ouverture تاني تتضرب fois 2. Donc هذا هو الفايدة تاع هذاك ال numéro واش نقدروا نديروه به. Donc اللي حكيت لكم دوكا هذا شغل ال recadrage كيما نقولوا physique، معناتها بياسه راهي مبدله، هنا عندي full frame، هنا عندي APS-C، هنا عندي quatre tiers وهي رايحة. كاين نوع اخر تاع ال crop اللي هو crop يصرى داخل الكاميرا. كاين كاميرات par exemple كيما سوني A7 3 تقترح عليك انك تفيلمي فيديو عادية full HD ولا 4K، بصح فيها واحد ال bouton كي تكليكي عليه يتكروبا لك l'objectif، عفوا، يتكروبا لك ال capteur وحده. حب يقول غير نعبز على هذيك القفله ال capteur يكون full frame يولي APS-C وحيمد لي طول زيادة في l'objectif تاعي. هاد العفسة بزاف مليحة وبزاف pratique، خاصة اذا زعما نتايا نقولوا كان عندك objectif مبلاسي في الكاميرا مثلا 50 ملم وانت حبيت. تزومي شويه، بصح ما عندكش objectif واحد اخر، تعبز القفله هذيك برك يزومي لك، يقعد toujours يمد لك 4K بصح l'objectif 80 ملم. هذه عفسه بزاف مليحة وانا نخدم بها بزاف. اسمها هذا c'est un crop digital، هذا النوع ثاني تاع ال crop اللي حكيت عليه. حاله واحدة اخرى تاع ال crop نلقاوها في كاميرات كيما سوني A7 4 مثلا، هي تفيلمي لك 4K 24 FPS، ما 24 اطار في الثانيه، تفيلمي لك full frame عادي. بصح انت كي تقول لها فيلمي لي 4K 60 اطار في الثانيه، يتكروبا ال capteur وحده بلا ما تعطيك la main تعاود ترجعو انت full frame. هاد العفسة شوية عيانه، كاين بزاف اللي ما يحبوهاش. تسمى نتايا تولي ما تقدرش تغاردي l'objectif اللي هو عندك، يولي obligé l'objectif تاعك يتزوما. Donc هذه هي الحالة وين crop يصرا automatiquement. والعفسه الاخرانية حبيت نهضر عليها، كاين بزاف ناس يحبوا ال facteur crop ولا يحبوا les capteurs APS-C اللي يصوروا عفايس من بعيد كيما l'animalier ولا sport، خاطرش حيمد لهم طول زيادة في l'objectif تاعهم. زعما هو يكون عنده objectif مثلا 600 ملم، نقولوا objectif téléobjectif، كي يديروا full frame يمدلو 600 ملم، بصح كي حيديروا appareil photo APS-C قادر يمدلو واحد 900 ملم، تسمى حيزيد له في الطول تاع l'objectif. صح يبردي في l'ouverture، يبردي في ال flou، يبردي في الضوء، بصح يربح في الطول تاع l'objectif. Donc هذا هو ال crop. سييت ندير لكم réponse هكذا مشكلة فيها شوية شوية من كل حاجة باش هكذا تلحق لكم المعلومه. ان شاء الله يكون ريبونديت على خونا. نشوفوا شحال لحقنا الوقت. انا ندورو في 6 دقائق وشويه، صح ديباسينا اليوم تاني، بصح معليش، كي العادة كي تكون réponse intéressante انايا نطول، الله غالب، نخلفوها فيديو اخرى ان شاء الله. Donc هذه يا خوتي، ان شاء الله نكون لحقتكم المعلومة ال maximum. اذا عندكم des questions pour les prochaines vidéos ان شاء الله خلوا لي يا في ال commentaire تاع هاد la vidéo، ولا تحبوا تتبعوني في انستغرام ولا فيسبوك باش تشوفوا les stories كي نحطهم تسمى sur place، même ها شغل كواليس تاع les tournages تاعنا. هاوليك الانستغرام تاعي، مرحبا بكم. نتلاقاو في السمانه الجاية في فيديو جديد ان شاء الله. تهلاو في روحكم والسلام.